متخيل انه انا من ضمن المدمنين؟ لا يروح بالك بعيد، انا مدمنك، تعاطيتك لين ما وصلت لمرحلة انه ما عاد فيه امل للعلاج. انا صرت مصاب بمرض اسمه انت. تدري ليش؟ لاني بهالدنيا ما تعودت اني اجامل، ماني قادر اجاملهم، مو قادر اتقبل غيرك. يحسبون اني شايف نفسي، يحسبون اني مغرور ومو شايف احد، ما يدرون اني مريضك وماني قادر احس الا لك، وكان قلبي حالف يمين ما يحس من بعدك. يا اخي تعال، مو عشان ترجع لي، تعال علمني كيف ابدلك ثم غير.